الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان ونعمة المحبة والألفة والتصامح والتراحم بين الناس. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. واحنا في هذا اليوم الطيب، في هذا الجمع الكريم، في هالأمسية الطيبة الكريمة، بهالوجوه الخيرة النيرة، باسم إخواننا الطيبين من رابطة صقور الأردن ومن الشيوخ وجهاء الأفاضل إصلاح ذات البين، أخوكم أبو رعد السكر الرموني من لواء ناغور، أتقدم باسمهم جميعا لكم عشيرة الدرابنة عامة. والله يرحم روحه طلبت روح الرحمة الحج أبو خضر، كان رجل طيب وغانم وصاحب سمعة طيبة، فأنا باسمهم جميعا نقدم لكم كل الشكر وكل التقدير وكل المحبة على مواقفكم الطيبة. هذه المواقف اللي كلها شهامة وطيب وكلها غنيمة. والله هاي مي غريبة عنكم يا درابنا، والله مي غريبة عنكم، والله إنه مشهد لكم بالخير دوب. وألف ألف سلامة لابنكم، الله يشافي ويعافي ويشافي ربنا كل مريض، والحمد لله على السراء والضراء اللي الله لطف. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: عجبت لأمر المؤمن فإن أمر المؤمن كله خير، إذا أصابه سراء شكر فكان خيرا له، وإذا أصابه ضراء صبر فكان خيرا له. وهذا ليس لأحد إلا للإنسان المؤمن بالله سبحانه وتعالى. فإخواننا الكرام، عشيرة الدرابنة عامة، الدياربة عامة، إن شاء الله بيتكم دوم عامر بالخير ودوم عامر بالشهامة والطيبة وفعل الخير. وإحنا يمكن لكم كل الاحترام وكل التقدير على هاي المواقف الطيبة، على مواقف الشهامة اللي عندكم، وبارك الله فيكم وخلف الله عليكم، والله يكثرنا أمثالكم في هالوطن الحبيب الغالي، في هالأيام اللي احنا بنمر فيها أيام عصيبة على هالوطن. الله يبعد عنا شر الوباء وشر الأشرار وديم المحبة على الجميع يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك.